السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من فيديوهات اجي تعلم بالدارجه. اليوم غنبداو سلسله ان شاء الله بالنسبه للناس اللي غيدفعوا الامتحان ديال التعليم او مباراة التعليم لهاد السنه هادي. كما كتعرفوا ان الامتحان كيرتكز بالاساس على سنوات الثلاث الاخيره، يعني ربع سن... كاتريام اني و 5 اني و 6 اني. داكشي علاش غنبداو بالمستوى الرابع لا كاتريام اني، وغنبداو بدروس اللغه الفرنسيه، ومن بين اهم الدروس هي القراءه. داكشي علاش غنبداو قراءه بالفرنسيه في الدرس في الكاتريام اني لي سيونس دو لا ليكتور دو كاتريام اني دونسينيومون بريمير. بقاو معنا باش تفهموا حتى الاخر د لا فيديو. على بركه الله نبداو. الوغ نفهمو لاني سكولير. لاني سكولير كيتكون من 6 ديال لي زونيتي: unité 1, unité 2, unité 3, unité 4, unité 5, unité 6. كما قلت لكم العام كيتكون من 6 ديال لي زونيتي، وضروري كتفصل بيناتهم العطل. الوغ شنو هي لونيتي ديداكتيك؟ لونيتي ديداكتيك كتكون من 5 سيمين كيف ما كتشوفوا معايا في هنايا. الوغ عندي السمانه الاولى، السمانه الثانيه، السمانه الثالثه، السمانه الرابعه والسمانه الخامسه. لونيتي ديداكتيك كتكون من 5 ديال لي سيمين. السمانه الاولى كيكون عندنا تكست جديد لا ليكتور، السمانه الثانيه كيكون عندنا تكست جديد لا ليكتور، السمانه الثالثه تكست جديد، السمانه الرابعه تكست جديد، والسمانه الخامسه كتكون سو فورم ديفالياسيون اي دو ديال الدعم، وكيكون فيها حتى هي تكست جديد. جامع هاد لي تكست كاملين تيكون جامع كاع اللي قراو لي زابرونون في هاد لي تكست كيكون تكست جديد ديال السوتيان. الوغ هكا كتكون لونيتي ديداكتيك. نعاود معكم ان بتيت ريكابيتولاسيون. الوغ شنو عندنا؟ ستة ديال لي زونيتي ديداكتيك في العام. كل يونيتي كتكون من 5 سيمين. السمانه الاولى كيكونوا فيها دروس، السمانه الثانيه دروس، السمانه الثالثه دروس، السمانه الرابعه دروس، والسمانه الخامسه كيكون فيها سوتيان اي ليفالياسيون. الوغ السمانه الاولى كيكون فيها درس جديد ديال القراءه، السمانه الثانيه درس جديد القراءه، السمانه الثالثه درس جديد القراءه، السمانه الرابعه درس جديد القراءه، السمانه الخامسه درس جديد ديال القراءه. كملوا. الوغ لا ليكتور كما قلت لكم عندنا لا ليكتور بور لا بروميير سيمين، سمانه عندنا جور 1 جور 2 جور 3 جور 4 جور 5 جور 6. حنا ما كنخدموش باثنين ثلاث الاربع الخميس، وانما كنخدموا بايام باليوم التربوي. اليوم التربوي كنسميوه اليوم الاول، اليوم الثاني، اليوم الثالث، اليوم الرابع، اليوم الخامس واليوم السادس. نرجعوا اليوم الاول كيف ما كتشوفوا معايا في الطابلو. عندي اليوم الاول فيه سيونس 1 فيها 30 مينوت، سيونس 1 كندير فيها 30 دقيقه. اليوم الثاني عندنا فيه سيونس ثانيه كنديروا فيه 20 مينوت. 30 جور 3 كنديروا فيه سيونس 3 30 مينوت. جور 4 ما كنديروهاش فيه، كاينين دوطخ ديسيبلين غنديرو. جور 5 فيه سيونس 5 وفيه 20 مينوت. جور 6 ما فيهش لا ليكتور، فيه دوطخ ديسيبلين. الوغ كما قلت لكم ان حنا كنخدموا باليوم التربوي. اليوم التربوي كيبقى متبع النهار الاول من ورا الثاني من ورا الثالث من ورا الرابع. ماشي ضروري يبدا عندنا اليوم التربوي نهار الاثنين، يقدر يبدا وسط الاسبوع على حسب اما شي عطل يا اما شي جوغ فيغيي يا اما شي اجتماعات. الوغ كتبدا عندك، يقدر اليوم التربوي يبدا عندك نهار السبت، يقدر يبدا عندك الاربعاء، يقدر الخميس. يعني كتحتفظ انت بالنهار التربوي. اللي ما خصكش تخربقوا ان سيونس 1 مثلا ديرها ليا في الجوغ 6، هذه خطا. اليوم التربوي الاول كتكون فيه سيونس 1، الثاني كتكون فيه سيونس 2، الثالث كتكون فيه سيونس 3، وكتحتفظ بالمده ديال المده الزمنيه ديالها ما تفوتهاش. ما يمكنش تخربق المده الزمنيه وما يمكنش تخربق لي سيونس. مثلا تقول عندك اليوم الخامس ودير فيه سيونس 1، لا ما يمكنش. كتحتفظ بهذا الترتيب هذا اللي وريتكم في هذا الطابلو. يعني النهار الاول خصك سيونس 1، النهار الثاني سيونس 2، النهار الثالث سيونس 3، والنهار الرابع ما كايناش لا سيونس، والنهار الخامس سيونس 4. وكتحتفظ بالمده الزمنيه ديالهم كيف ما كتشوفوا معايا في الطابلو. ندوزو الفيش تكنيك. لا فيش تكنيك هي الخريطه ديال الطريق، يعني الطريق ديالك كيفاش بغيتيها انت تكون. يعني كيفاش بغيتي الحصه، كيفاش كتبدا، كيفاش كتسالي، كيفاش كتكملها، كيفاش كتكون في الوسط وكيفاش كتكملها. الوغ كما كتشوفوا معايا هاد لو طابلو هذا راه هو لونطيت ديال لا فيش تكنيك، يعني جداده
فيش تكنيك هي جدادة. يعني جدادة ديالك كيفاش بغيتي لونتيت ديالها كتكون فيها تيم. تيم كما قلت لكم قبيله عندنا 6 ديال لي زونيتي، كل اونيتي كتكون فيها تيم، كنخدموا على تيم. حتى في العربيه نفس الشيء. هنا التيم قلت لك تيتبدل من اونيتي اونيتي، ماشي من سيمانه سيمانه. يعني كيبقى معك 5 ديال السيمانات وانت كتخدم بنفس لونيتي. كيكون لو تيكست لا كونجيغاسيون كلشي كيخدم على القراءه، كتخدم على لو تيم. مثلا التيم ديال الصحه، ديال ليجيان، ديال لا نوريتور، كل على حساب كل المستويات ولا التيم اللي عندهم. الوغ التيتر عندنا لو تيتر ديال لا ليكتور ديال القراءه. عندنا سيمين يعني انا سيمانه كما وريتكم قبل عندنا 5 سيمانات. انا سيمانه وسيمانه 1 سيمانه 2 سيمانه 3 ولا 4 ولا دوري. كما شفتوا قبيله في لا دوري راه درنا 20 مينوت 30 مينوت الى اخره. عندنا l'unité didactique واش فيها unité 1 unité 2 unité 3 ولا unité 4. ولا activité واش activité orale ولا l'activité de la lecture ولا de l'écriture ولا de la conjugaison ولا grammaire انت كتحدد. ولا séance كما شفتوا قبيله في la lecture عندنا 4 séances كتحدد انا séance انت séance 1 ولا séance 2 ولا séance 3 ولا 4 على حساب البروغرام. والوبجيكتيف كدير لوبجيكتيف اتاندر اللي غيوصلوا ليه التلاميذ من هاد يا اما من هاد لا سيونس ولا من هاد الدرس كامل. الوغ باش كنصايبوا لا فيش تكنيك كما قلت لكم هذا هو لونتيت، ولكن من بعد خصنا نديرو هاد لي دو زيتاب كما كتشوفوا معنا قسمتهم. الايتاب الاولى هي اوبسيرفاسيون اي ديكوفرت. اوبسيرفاسيون اي ديكوفرت راه كنديروها في سيونس 1 و سيونس 2. ابليكاسيون ترانسفير كتكون في سيونس 3 سيونس 4. نعاود معكم عندنا دو زيتاب في لافيش تكنيك يعني في الجدد ديالنا. في المجموعه الاولى ولا لابارتي الاولى الجزء الاول فيه سيونس 1 سيونس 2. الجزء الثاني فيه سيونس 3 سيونس 4. ندوزو باش تفهموا اكثر. الوغ شتي ها هو لونتيت نعاود كتبته هنايا ودرت من تحت منه الطابلو اللي كنخدموا به. الوغ عندنا طابلو فيه 3 كولون. الكولون الاولانيه فيها اكتيفيتي دو لونسينيون، الكولون الثانيه فيها اكتيفيتي دو لابرونون، والثالثه هي الموداليتي دو ترافاي. اكتيفيتي دو لونسينيون كنكتبوا فيها شنو غيدير الاستاذ. يعني هنايا في هذيك مثلا الجزء الاولاني بارتي الاولاني قلنا اوبسيرفاسيون اي ديكوفرت، وفي سايونس 1 شنو غيدير الاستاذ. انا غنوريهم لكم من بعد، غنوريكم دابا الطابلو خاوي باش تعرفوا كيفاش كنديروا لو تراساج ديال هاد لافيش، كيفاش كنرسموها ونصايبوها. كتكتب هنا شنو خص الاستاذ يدير، وهنا كتجاوب التلميذ شنو غيدير التلميذ. مثلا كتقول له يقرا، هنا كتقول يجب على التلميذ ان يقرا. مثلا هنا موداليتي دو ترافاي كتختار انت التيب دو ترافاي اللي بغيتي، واش بغيتيه اون جروب ولا اون بينوم ولا كوليكتيف ولا انديفيدويل. انت كتختار تيب ديال لو ترافاي اللي غيخدم به المتعلم. كما قلت لك اون بينوم هو الصديق ديالو، ولا اون جروب مجموعه، ولا كوليكتيف كاملين الكلاس كامله، ولا انديفيدويل يعني بوحديتو. ندوزو. الوغ كما قلت لكم لي دو بارتي اللي عندنا في لافيش، البارتي الاولى هي اوبسيرفاسيون اي ديكوفرت، البارتي الثانيه هي سيونس 1. في لوبسيرفاسيون اي ديكوفرت زعما البارتي الاولى راه كاينه فيها سيونس 1 افون لي كوت، فيها افون لي كوت j'observe et je découvre. الوغ هنا كنخدموا على لو باراتكست، كنخدموا على غير من لو تيتر غيبان لكم جوبسيرف الاحظ واكتشف. يعني انطلاقا من العنوان غتعرفوا اننا كنخدموا على ليماج لو باراتكست، كنخدموا على ليماج لي باراغراف لو تيتر لا سورس لا ريفيرونس لوتور. كنخدموا على هادشي كامل باش كنعرفوا لو تيكست علاش كيهضر. الوغ اول حاجه كنخدموا على اتيري لاتونسيون ديال لابرونون هي ليماج، كنخدموا على ليماج. الوغ انطلاقا من ليماج يقدر المتعلم يعرف علاش غنهضروا. مثلا درنا صوره ديال مناره والكتب داكشي غنعرفوا غيهضر على مدينه مراكش. مثلا داير لي على البحر غيهضر لنا على لا مير، درنا لي تصوير على ليكول غيهضر على ليكول، درنا لي تصوير على لا كومباني غيهضر على لا كومباني، درنا تصوير على لا فيل كما قلت لكم. عندنا لا بارتي الاولى هي
كما قلت لكم عندنا لا بارتي الاولى هي اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت. هاد اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت كنديرو فيها سيونس 1. سيونس 1 راه هي افون لي كوت. افون لي كوت انطلاقا من العنوان غيبان لكم جوبسيرف اي جو ديكوفر. جوبسيرف اي جو ديكوفر كنشوف ألاحظ وأكتشف، يعني كنشوف لو باراتكست ديال لو تكست. كيفاش لو باراتكست؟ لو باراتكست كيجمع لينا ليماج، لو تيتر، لا ريفيرونس، لوتور، نومبر دو باراغراف، هادو كيجمعهم كاملين لو باراتكست. تنتعرفوا عليهم، يعني جوانب ديال لو تكست. كاينه ليماج كتبين لنا شنو كاين في التكست، لو تيتر تيعطينا شنو كاين في التكست، لا ريفيرونس ولوتور حتى ما كنعرفوا شكون هو الكاتب ديال لو تكست ومنين خدينا هاد لو تكست هذا. واهم وحده فيهم وهي ليماج. داكشي علاش داروا اون سيونس كامله غير لو بارا تكست، اهمها هي ليماج. مثلا نحطوا لك صوره على مناره وجامع الفنا غتعرف انها عند مدينه مراكش، حطوا على المدرسه غتعرف انهم غيهضروا على ليكول، حطوا صوره ديال لا مير غتعرف انهم غيهضروا على البحر. انطلاقا من ليماج راه هي اللي كتعطينا لو تكست، يعني علاش غادي يهضر اكزاكتومون. الوغ كما قلت لكم داكشي علاش كنخصو وقت مهم للقرايه ديال الصوره، لقراءه الصوره. اول حاجه كنديرو كيستيون اورينتي سور ليماج. كنعطيو كيستيون اورينتي سور ليماج كما قلت لكم، مثلا فيها شي حيت اصلا كتكون ليماج تكميله لاكتيفيتي اورال، يعني شافوهم في لاكتيفيتي اورال، يعني كتسول لي بيرسون اللي عندنا شكون هما هاد لي بيرسوناج، كوفونتيل او سونتيل، انت كتسول فين راهم، شنو كيديروا، مع من كيهضروا، مثلا فين كاينين، ونكملوا. الوغ كو فوييفو كطرح هاد لا كيسيون هذا، كو فوييفو سور ليماج، هذا اهم كيسيون كاينه. شنو كتشوفوا في ليماج؟ كومبيان دو بيرسون سور ليماج، شحال عندنا من لي بيرسون سور ليماج، او سونتيل، كو فونتيل، كو فونتيل كتسولهم. ولي زابرونون كيعطيوك الاجوبه ديالهم، كتسول حتى هو شنو هو لو تيتر دو سو تيكست، كيعطيوك لو تيتر، كيل لا ريفيرونس، كيل لوتور دو سو تيكست، هما كيجاوبوك منها على بحال هاد الاسئله هادو من لو بارا تيكست. انا عطيتكم غير شويه كما قلت لكم، هذه راه جدد ستيريوتيب، يعني نموذجيه تقدر تخدم بها في كاع لي نيفو. الوغ انت كتبقى تلعب غير على لي كيسيون. الوغ كما قلت لكم كاين لو تيتر دو سو تيكست، كاين لا ريفيرونس ولا لوتور دو سو تيكست. من بعد ما كدير هاد كيجاوبوا لي زابرونون على هاد لي كيسيون هادو كاملين، تو باس demande aux apprenants de mettre des hypothèses. كطلب من المتعلمين يعطيوك des hypothèses. الوغ من انطلاقا ملي قريتو الصوره وقريتو ليماج وقريتو لا ريفيرونس وعرفتو الصوره زعما قريتوها فهمتو شنو كاين، يقدر المتعلم يقول لك دي زيبوتيز على هاد لو تكست هذا. مثلا tu dois accepter toutes les prenons de mettre des hypothèses. كطلب من المتعلمين انهم يعطوك دي زيبوتيز كونسيرنون هاد لو تكست هذا علاش غيهضر. لي زابرونون دواف سيكسبريمي، يعني خصهم يعبروا على شنو قال لهم راس ديالهم بالنسبه لهاد لو تكست هذا. و لونسينيون دوا اكسبتي تو لي ريبونس، خصو يقبل كاع لي ريبونس ويكتبها سور لو تابلو، يكتبها سور لو تابلو حتى يتحققوا من الفرضيه. وديك الساعه غيمسح الفرضيه الخطا ويخلي الفرضيه صحيحه. هكا كنشجعوا دائما في لونكوراجمون ديال لي زابرونون باش يعطيو الاراء ديالهم و لي زيبوتيز ديالهم. اون باس عندنا séance 2 pendant l'écoute. La séance 2 c'est pendant l'écoute. كندير فيها الاستاذ ولا لونسينيون une lecture magistrale، وكنديروا فيها lecture silencieuse، وكنديروا فيها question de compréhension. الاستاذ كيطرح quelques questions de compréhension globale sur le texte غير باش يشوف المتعلمين واش قراو une lecture sélective ولا لا. وكنديروا فيها question ديال la rubrique ديال la compréhension. ومن بعد منها الاستاذ كيدير لو شوا ديال كيلكو زابرونون بور لا ليكتور انديفيدويل باش
كيختار المتعلمين اللي كيقراو مزيان لي زيكسيلون صراحه كيبداو بهم باش انهم يقراو القراءه مزيانه، حتى لي زابخونون لي اون ديفيكولتي تينتبهوا مع لي زامي ديالهم، وكانت عنده شي مشكله شي مو معرفش يقراها شي حاجه معرفش يقراها، من بعد ما كيتبع مع الاول والثاني والثالث كيتحلوا هذا المشكل هذا، كيعرف انه يقراها. بارتي الثانيه كتسمى ابليكاسيون ترانسفير، كتكون فيها سيونس 3 كتكون بوندون لا ليكتور يعني في وقت القراءه. لونسينيون هنا كيطلب من التلاميذ دو ليغ لو تيكست سيلونسيوزمون اي دو ريبوندر aux questions de la rubrique je lis et j'écris. هنايا كاينه واحد لا روبريك تحت من النص كيطلب الاستاذ من التلاميذ انهم يقراو النص سيلونسيوزمون يعني اون ليكتور سيليكتيف وكيجاوبوا على لي كيسيون د لا روبريك هذه. inciter les apprenants de répondre aux questions posées. دائما كتقول لهم قراو وجاوبوا، دائما كتencourager les apprenants de réaliser l'exercice. ثالثة demander aux apprenants de répondre aux questions de la rubrique je m'évalue. alors ندوزو السيونس الرابعة هي après la lecture. après la lecture كاين هنا faire lire le texte en demandant aux apprenants de bien articuler et de bien prononcer et de respecter l'intonation. كما كتعرفوا دوزنا 3 séances يعني السيونس الثالثة les apprenants كاملين خصهم يقراو قراءة مزيانة، يحترموا l'articulation la prononciation ويحترموا كاع علامات الترقيم البوان دانتيروغاسيون، خصهم يحترموا جميع علامات الترقيم لان كاع لي فوا غيكونوا دازو غيكونوا تصحوا في دوك لي 3 سيونس. يعني السيونس الرابعه خص المتعلم يكون متمكن من التكست لا ليكتور ديالو. alors poser quelques questions de compréhension globale عاوتاني كنطرحوهم غير باش نشوفوا لي زابرونون واش تمكنوا من لو تكست ديالهم. من بعد منها كندومونديو aux apprenants de donner leur avis sur le texte ou de poser des questions sur le texte. من بعد منها التمرين الاخير كطلب من المتعلمين لافي ديالهم سور لو تكست، واش عجبهم لو تكست واش ما عجبهمش، واش التكست مزيانه ولا ما التكست ماشي مزيانه، واش عندهم دوطخ كيسيون يقدر شي التكست. من بعد منها التلاميذ كيبغيو يطرحوا اسئله يعرفوا شنو هادي وشنو هادي وعلاش هادي وعلاش هادي، كتقبل منهم كاع لي كيسيون ديالهم وكتجاوب عليهم. هكا لا سيونس 4 كتكون يعني التلاميذ لا بلوبار ديالهم خصهم يقراو مزيان اي ارتيكولو مزيان برونونسيو مزيان، يحترموا لو طون د لا ليكتور مع العلامات الترقيم كما قلت لكم، نوقفوا عند البوين يديروا بوين دانتيروغاسيون بوين ديكسكلاماسيون يعني يحترموا لو طون ديال لا ليكتور. هنا كتسالي لا سيونس 4 بهذه الطريقه هذه، يعني المتعلمين في هذه لا سيونس غيكونوا تمكنوا من لو تكست. وكيف ما قلت لكم هادو هما لي غران لين ولا لي غران بوين اللي غيخدم بهم لي غران بوين اللي غيخدم بهم لونسينيون في لافيش تكنيك ديالو بور لا ليكتور ديال 4ème اني. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا زر الجرس وتبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم باش يوصلكم دائما جديد. الفيديو الثانيه غندير لا ليكتور ديال 16ème اني وغنديرها بفيش مكتوبه بخط اليد باش تشوفوا كيفاش كتكون، وكتكون كما قلت لكم هاد لافيش راها ستيريو تيب، فيش ستيريو تيب يعني نموذجيه كتصلح في كاع الاوقات في كاع الازمنه، كتحتفظ بها حتى ان شاء الله وسهل ربي وكنتو اساتذه واحد كيكتب فيش هكا كاينه ستيريوتيب فيها غير لي كرون تيتر وكيخدم بها، ولي كيسيونمون عنده لا بوسيبيليتي انه يغيرها ويشونجيها على حساب لو كا ديالو مع القسم مع لي زابرونون ديالو. يعني الاستاذ هذاك ماشي قران منزل هاد لافيش تكنيك، يعني الاستاذ يقدر يبدل فيها وموديفي فيها سولون لو نيفو ديال لي زابرونون ديالو. هذه هي جداده مختصره نموذجيه ستيريو تيب. كنتمنى تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم وتسناو لا فيديو الثانيه كما قلت لكم راها مكتوبه بخط اليد، غادي نوريكم الطريقه حتى هي دائما في ستيريوتيب. يعني هنا هذا كما قلت لكم ستيريوتيب راه تصلح حتى في لوغال، يقدر في لوغال اللي يسولك الاستاذ مثلا غيدير جوج في لوغال تقدر تعطيها له هكا شفويا طق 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 لي كرون تيتر وتمشي هكا
كتكون مزيانه ومختصره. تابوناو وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما جديد، وتسناو الفيديو الثانيه. ميرسي.